عندنا ترسبات كبيرة على المحرك الداخل، شو نستعمل مادة للتنظيف؟ انا شخصيا لما تبدأ فيه ترسبات هلبة في المحرك، لان السؤال هذا نسأل لي اكثر من مرة. طبعا ما هوش تخصصي الميكانيكا في الصح، ولكن لما انت بتحط جاز، بتحط منظفات والاوساخ والزيوت والتشحيم هلبة، فهنا بتدور لما الشحم هذا كله بيحركه المنظف وبيمشي. عندي بايبات هنا، عندي لاينات، عندي الخطوط متاع الزيت والترسبات هلبة، فمرات يسكر لنا الخطوط هي متاع الزيت، وتلقى روحك مرات في مشكلة كبيرة انت في غنى عليها. فبالطريقة هذه نصيحتي ليك انك انت تشوف ميكانيكي يفك على المحرك وينظف التنظيفة صح. هذه نصيحتي ليك، ما نقولكش استعمل المنظفات. المنظفات تستعملها في حاجة بسيطة، لكن في الصح ودهون وشحم ومش عارف شنو وتقول قرصوا، no. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.